السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة شيف سهيلة. كنتمنى تكونوا على خير والف خير ومبروك عواشركم، دخل عليكم بالصحة والسلامة. بقيتوا عليا سهيلة بغينا صابلي ديالك، سهيلة بغينا صابلي ديالك. وهنا اليوم جبت لكم واحد البلاطو مطرطق غزال بزاف، مكونات اقتصادية كنخرجوا ازيد من 70 حبة وببيضة واحدة، والمنظر كيشهي وما كتعداش لنا واحد المبلغ اللي بسيط جدا، وهانتي كتدخلي الفرحة على وليداتك بحلويات واشكال راقيه جدا. وهانتوما تابعوا معايا المقادير والطريقه ديال التحضير. قبل ما غنبداو لا فيديو ديالنا، بغيت نذكركم بقناه ام رياض، صديقه ديالي ما شاء الله حضرات حلوه بثلاثه ديال المكونات وخرجت هاد التشكيلات الراقيه والرائعه. كنتمنى انكم تزوروا القناه ديالها وتدعموها وليما لا. وغادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. اول حاجه غادي نخدموا هذا يعني الصابلي ديالنا بواحد الطريقه اللي سهله واكيد ان شاء الله غادي تنجح معكم. اول حاجه غادي ناخذ هذاك 125 غرام ديال الزبده، غادي نحكها علاش حيت انا كانت عندي في الثلاجه، دونك ما يعني ما كانتش عندي بدرجه حراره المطبخ. من بعد هنا غادي نجيب سكر سنيده، يعني هاد الكميه هادي كتعطيني تقريبا كيلو وشويه. صافي غادي ندير كاس ديال السكر سنيده، سكر سنيده بهذا الشكل هذا ضروري كنغربلها. علاش؟ انه كتكون فيها واحد السنيده غليظه ما كنبغيهاش هكاك، هي اللي كتبقى تبوق ليا الحلوه ديالي كما نقولوا. عندي هنا واحد 2 معالق ديال الكوك اللي غادي نسمها لانه ما بقاش عندي اللوز بودره، وغادي نسمها ايضا بالروح ديال الناطا. ولا ما كانتش عندكم يعني ديروها غير بالفانيلا، راه كتجي زوينه بطبيعه الحال. كنضيف كاس ديال الزيت، ما يعادل الكاس كيهز لينا 150 مليلتر، وإلا درنا فيه الزيت كيكون لنا 160، والسكر يعني 150 غرام. صافي هانتوما كما لاحظتوا هنايا غادي نجيب انا البنات هذا الباطور هذا اللي صراحه كينفعني بزاف بزاف. وصراحه ما قلت لكم الزبده ديالي انها انها بارده. صافي من بعد كنضربها مزيان، وراني شفتوا كيما شفتوا راني ضفت البيضه فيها، بيضه واحده كبيره. صافي هانتوما كما لاحظتوا من بعد غادي نزيد الروح ديال الناطا. وهاد الروح الناطة للاخوات الجزائريات ولا اي من بلد، يعني البلدان اللي كيتابعونا، يعني ما عرفوش شنو هي هاد الناطة. هو روح البسكوي، واحد القريعه كتباع اي نكهه، وكتباع عند مالين مستلزمات الحلويات. انا كناخذ غير داك الطويصه ديال 5 دراهم البنات، وكتدي ليا حتى ل4 المرات او حتى ل5 المرات. بعد الخطرات كندير غير شويه الا كنت غادي نضيف المنسمات الاخرين. صافي من بعد هنا غادي نجيب الدقيق اللي غادي نجمع الخليط ديالي، عندنا تقريبا واحد 5 ديال الكيسان ديال الدقيق. وبالنسبه كما شفتوا ما كندلكش ما كنديرش، فقط غير كنجمع داك الدقيق وكنحاول انني ندخل في هذه العجينه هذه. واسرار من النجاح ديال الصابلي كما كنعودكم دائما، ما كيتعجنش وما كيتسدلكش نهائيا، فقط كيتجمع بالرؤوس ديال الاصابع بهذا الشكل هذا. وثالث حاجه يعني دائما الا ما دابتش الزبده وما دابتش سكر سنيده، عولوا على الصابلي ديالكم غادي تبوق لكم. هذه اول حاجه، وغادي تقلص الحجم ديالو. والصابلي دائما فاش كنخدموه دائما نتركزوا على هذه القضيه هذه، ان العجينه كتكون قاصحه شويه، ما كتكونش بزاف قاصحه وانما قاصحه. يعني انا دابا هاد العجينه هذه اللي عجنتها قصحتها شي شويه، وغادي ندخلها للثلاجه نصف ساعه وغادي نعاود نخدم بها، لانه انا ما خدمتش بها بالليل. لو كنت درتوها يعني خدمتوها بالليل ديروها شويه مرخوفه. صافي ومن بعد غادي توضعوها في الثلاجه يعني ليله كامله وكتخدموا بها عادي. شوفوا العجينه. كاين وحده كتكتب لي في التعاليق سهيله العجينه الصابلي كتفرتت ليا. ايها لا كتفرتت ليك حيت انت ما كثرتي لها دقيق بزاف، يا دونك عولي على انها دائما الصابلي شدي ليه العبار ديالو. هانتوما البنات غادي نجيب هاد ليمون ديال السيليكون بهذا الشكل هذا، وغادي نجيب الغبره ديال الكاكاو، وغادي ندير باش اون فوا غادي نحيد غنكب فيه الشكلاط كيعطيني بحال هكاك منقط هاد الكاكاو. او ممكن ديروا البافو ولا ديروا اللي بغيتو. المهم هاد المرحله هادي بغيتو ديروها ما بغيتوش بلاش، المهم كتزيين جديد. المهم كونوا على بال، يعني فقط غادي ندير هاد الكميه هادي. وغادي نجيب هنا الشوكولا البيضاء وكندير بهذا الشكل هذا. يعني صراحه ملي دابا نوريكم ملي غادي نحيدو من المول راه كيجي واحد المنظر ديالو زويون ومختلف. او ممكن هاد الشوكولا هذه تنكهوها بالكاوكاو، يكون عندكم الكاوكاو حمروه وطحنوه وزيدوا على هاد الشوكولا البيضاء وديروا كيعطيكم بحال اللون قهوي وفيه داك النقيطات كيجي رائع. انا هنا ما كانش عندي الكاوكاو محمر، صافي عكزت عليه وصافي درت غير هاد الزين هذا.
يعني اي وحده تزيين كيبقى على حسب الرغبه. المهم كنعمر هاد ليمول ديال الجو طابل، يعني غادي ندخلهم الفريغو. انا صراحه كندخلهم الفريغو. كاينين البنات اللي غيقولوا لي مع هاد الحراره هادي شنو كديري الشوكولا ديالك باش ما كيذوبش. اول حاجه البنات كنزيدو في في الشكلاط معلقه ديال النشا، هذه اول حاجه باش كيتقل لينا داك الشوكولا، و ميم طون يعني كيبقى واحد المده طويله. وثاني حاجه صراحه الشكلاط راه عارفينه كيما بغى يكون، يعني في الصيف راه غادي يذوب غادي يذوب. يعني اين فوا كتخدمي الخدمه ديالك نيشان الثلاجه في البواطات وصافي، يعني هذا هو الحل. صافي من بعد ما دازت ليا تقريبا واحد نص ساعه على ما عمرت لي مول ديال السيليكون وهذا، جبت هنا الصابلي كيما شفتوا يعني قاصحه ليا العجينه. انتما غنضغط عليها بيدي كي كتشوفوا راها قاصحه وهكا بغيناها. يعني كيما شفتوا راه ما تتفرتت ليا ما حتى حاجه. يعني صراحه انا يدي دات على الخدمه ديال الصابلي، ولكن لو كنتي اول مره غادي ديريها راه غادي تنجح معاك بطبيعه الحال، كوني على يقين. هادشي راه كنقول لكم البنات حتى الا بغيتو تبداو المشروع ديالكم ديال ان شاء الله منين يتحيد هذا الوباء وداكشي، وبداو المشروع ديالكم ديال الحلويات الله يعطيكم الستر، وخدموا على راسكم الله يعطيكم الخير. لانه صراحه راه ما يدوم لك غير حالك وما يدوم لك غير راسك. اللهم انك بداي في هذا المشروع هذا، واخا صغير واخا تبداي غير بنص كيلو واخا تبداي غير بكيلو، راه بشويه بشويه وانت كتعرفي. راه ماشي دقه وحده راه جينا حنا ولاو كيعرفونا الناس. راه انا بديت غير بنص كيلو ديال الطحين، وحده تقول لك وحده تدي لك وحده تمشي ما تخلصكش وهي غاده. ولكن كونوا على بال، انا مني كنعطيكم تجربتي وركزوا فيها وخذوا وما ديروش نفس الاغلاط اللي كنت كنديرهم في الاول. ربما انني لو كنت كنعاود شنو كان وقع ليا في اليامات اللي بديت كنبدا. مهم غادي ندير باختصار، غادي ندير بهاد المطيبعات هادو على هاد الشكل هذا، والاخرى الاولى درتها على شكل مرايه اللي غادي ندير فيها الاشكال. المهم اللي عندك، انا ما تنقولش لك خرجي شري هاد لي مول هادو ديال السيليكون، ما تنقولش لك خرج، يعني اللي عندك متوفره في الدار هي اللي غادي تخدمي بها بيان سور، هي اللي غتخدمي بها وصافي بشويه بشويه. صافي هانتوما كيما لاحظتوا غادي نبقى مستمره هكا. ودائما العجينه ديال الصابلي ديالنا ما كنديروهاش، ما كندلكوهاش، فقط عاوتاني كنجمعها هكا صافي كنبقى نخدم بها. راه كتجمع الراسه وكتطلق بكل سهوله. صافي غادي نجيب هاد ليمول هادو كيما لاحظتوا، هاد الاشكال اللي درت 7 ديال الشكيلات من عجينه وحده. انتوما ما تبخلوش عليا البنات باللايك، ودائما الكومونتير اللي كتشجعوني وكتحفزوني انني نعطيكم الاكثر والاكثر. بغيتوا الرغيفه ديال العيد بشكلين مختلفين ان شاء الله غادي نحضرهم معكم. صافي كنهزوا دائما البنات ما تهزوش بيديكم، هذه اول حاجه. لانه اللي ما يعني اللي مبتدئه جيبي غير داك السباتيول بحال اللي كانت عندي انا، صافي هي اللي غتبقاي تهزي بها. صافي هنايا غير الاشكال يعني كتبدا تختلف. وصافي هنا عندي هاد اللاك هذا محطوط، قلت لي مالا ضروري خصني نستعمله، وغادي نديروه في هاد الصابلي هذا اللي غادي يجينا. يعني لما مثلا دابا شي وحده قالت لكم ديروا لي صابلي ما فيه لا كاوكاو ولا لوز، يعني غضطري غديري لها بحال هاد الزواقه هذه وصافي، يعني باش الصابلي ما يجيش سامبل، يعني او موان فيه واحد الزويقه. نتوما تشوفوا معايا شفتوها، يعني هكا ما كيحتاجش للتزيين، هكا كتنقصي عليك حتى انت الخدمه. صافي هانتوما كيما لاحظتوا غادي نجيب عاوتاني هاد المشرط نفس الشيء. يعني صراحه هاد اللاك هاد كينفعوا بعض الخطرات بعض الاحيان كينفعوا. صافي من بعد هانتوما كيما لاحظتوا حتى هذا الا بغيتو تزينوا ما كتحتاجوش للتزيين نهائيا، ما تحتاجوا لا الكاوكاو ولا والو. يعني هادو صراحه ضروري خصهم يكونوا عندكم بالنسبه اللي كتخدم الحلوى بزاف. اما اللي كتبغي تصايب غير لدارها لوليداتها، يعني باش ما عطله. المهم راه كتاخدي افكار وكيبقى داكشي انتي والابداعات ديالك. شوفوا الصابلي ديالي من بعد ما كيطيب، طريقه الطهي ديالو سهله جدا. شوفوا ما شاء الله كيجي رائع جدا وغزال بزاف. وها نتوما كيما لاحظتوا الفران كيكون سخون ناقصه العافيه، كيطيب على خاطرو، ما كيتحرقش ما كنحمروهش بزاف بزاف. لانه الا حمرناه بزاف كتبقى بحال كتعطي داك النسمه ديال المروره والحروره، داكشي ما بغيناش. يعني بحال هكا تماما. صافي غادي نحيد. صافي من بعد هنا غادي نجيب هاد التعليكه هذه اللي ضفت ليها لي فروي كونفي، درت ليها شويه ديال الكراميل اللي غادي صوبته، وضفت ليها هذا هانتوما ضفت ليها تقريبا شويه ديال الكاوكاو مهرمش. وهاد التعليكه هذه راه دائما كنصوبها معكم البنات، راه حفتوها معايا. فيها
كاس ديال العسل و6 ديال الشكلاطات، وكنزيد على النكهه ديال الكراميل باش كتعطينا داك المذاق ديال الكراميل. صافي من بعد دابا غنبقى هنا في التزيين. كما لاحظتوا هاد الصابلي ديال المرآة اول مره غادي نديرو صراحه، كيعجبني صراحه، وقلت لما لا نشاركو معكم. وفي الوسط عمرته هكا بلي فخوي كونفي اللي غادي كيجي المنظر ديالو هائل. اما المذاق ما نعاودش لكم صراحه، الحمد لله ولله الشكر. كاع السيدات اللي خدمت ليهم كاع في المناسبات ولا في الاعياد ولا في الافراح ولا هذا، يعني هادشي غزال بزاف، كيشكروا زعما صراحه الصابلي. صافي من بعد هنا نتوما كما لاحظتوا، وهذا الشكل الثاني حتى هو غادي نديرو نفس التعليكه. وشوفوا يعني الصابلي اللي درنا فيه الكاكاو البنات كيجي زوين رائع جدا، حتى في المنظر كيبان مختلف، وكيبقى يحيرونا شنو هذاك النقيطات اللي فيه. دونك الواحد اللي شي حلاوه الا كتكون عارفه تقدر تعرفوا كاكاو. كاين اللي غادي تقول واش الشكلاط منقط، ما ربما دائما الكليان ديالكم حيروهم في شنو كديروا حتى المذاق كيكون محير. صافي من بعد هانتوما كما لاحظتوا غادي نبقى مستمره هكا حتى غنسالي هاد الكميه هذه اللي عندي. وغادي نجيب هنا واحد لاباط شوكولا اللي كانت بقات لي صراحه مده شهر وهي عندي، واحتفظت فيها غير في البلاكار مغلفاها وكتبقى كما هي. صافي كنشد هكا بهذا الشكل هذا وكنبدا نزين باي حاجه عندي وباي متوفر. يعني دائما تنقلب على حاجه اللي كتكون متوفره. صافي من بعد هنا غادي نجيب واحد العقيقات هكا باش يديكرادي لينا داك البيض اللي درنا. ومن بعد بهذا الشكل هذا وغادي ندوزو للشكل الثالث. بالنسبه للشكل الثالث هو نفس التعليقه ونفس المسائل كاملين. غادي نوضعوا هاد الوريده هذه او بحال الفراشه، ولا لاحظتوا البنات ان هذاك الطابع اللي درت ليه راه ماشي ديال هاد الفراشه هذه، لانه صراحه هذاك راه تلف ليا. ودائما البنات باش تكونوا حلاويات وزعما يعني خصكم ضروري تخرجوا راسكم، ضروري البنات تشوفوا. يعني ضروري قلبت على الطابع اللي غادي يتواتى معاه بشكل كتير وصافي هو اللي خدمت به. شوفوا يعني ما كاينش الفرق. وحده غتشوف الصابلي غتقول لي إيه الطابع ديالو راه ماشي الطابع ديالو. يعني هادشي كنقول لكم البنات دائما الماتريال ديالكم ما تفرطوش فيه، ما تعطيوش بزاف، وحافظوا على الحاجه. صافي نتوما كيما لاحظتوا. وغادي نجيب هنا الجوهر وغادي ندير شويه ديال التعليقه من الوسط باش هكا يتبدل عليا الجوهر. صراحه هادشي زوين، ويعني العالم ديال الصابلي بحر. وصراحه كنت غادي ندير لكم بليمون الجدادين، ولكن للاسف ما يعني هنا في سلام ما وصلناش داكشي ديال كازا. يعني صراحه كاين غير داكشي اللي كان من قبل وصافي، يعني ما كانش شي حاجه جديده. صافي هانتوما كما لاحظتوا شوفوا الصابلي اللي كيجي بلا شوكولات بلا تزيين، كيجي كيحمق زوين. كتحطيه غزال بلا ما تصدعي راسك لا بتعليكم ولا ولا بشي حاجه اخرى. في الاخر حتى الاخر عاد بقى لي واحد شاط لي واحد شويه ديال الكراميل، ولكن نيس لي كراميل ماشي هذا اللي صوب ديال العسل. صافي ودرته عمرت بها تيجا كيحمق، جا زوين بزاف. هانتوما كما لاحظتوا. صافي نعاود معكم عاوتاني الشكل الاخر، وهذا حتى هو كيجينا زوين بهذا الشكل هذا. صافي تا هو نفس الشيء كنديروا للتعليكه. ولا ما كانش عندكم البنات العسل والشوكولات كديروا الكليكوزو ناباج. ولا ما كانش عندكم الكليكوزو ناباج كتشدوا الكونفيتور الجاري كتغليو حتى كيبدا يغلى وكتبداو تحركوا فيه. صافي تا هو حتى كيبرد وتبداو تلصقوا فيه. تا هو عندي درت ليها بات شوكولات هنايا من الفوق. المهم هكا كتزيين بسيط جدا. المهم هاد الحلويات راه ديال الدار، يعني المهم هما بريستيج وشي حاجه اللي زوينه، ولكن عاوتاني يعني غير ديال الدار وصافي، يعني باقل تكلفه كما غادي نقول. صافي بقيت كنصوب الورده واش نديرها الفوق ولا لتحت ولا المهم خليتها لتمايا. غادي نجيبو هاد الصابلي المشرط كما نقولوا بهذا باش كيقولوا الدلاك المشرط حتى هو زوين. غادي نجيب هنايا شوفوا البنات، غادي نجيب هنا داك المعلقه ديال التعليكه كنضيف ليها شويه د لاغوم ديال الفريز او الفرompoise اللي عندكم. كنحرك مزيان كنخلط مزيان بهذا الشكل هذا بلا ما تذوبوها، وكنبقاو نديرو بهذا الشكل هذا. التعليكه راه ناجحه 100%، ممكن انكم تلونوها باي لون بغيتو. شرط ان العسل ما يكونش داك العسل الغامق داك الاحمر بزاف، يعني هذا كيكون شويه فاتح، يعني اي لون درتيها كيبقى يتنكه معاكم. صافي هانتوما كما لاحظتوا
كنبقى ندير ونسد، وها هو الصابلي ديالنا من داكشي الرفيع كيجينا زوين بزاف. صافي، وبقى لنا واحد الشكيل الاخراني، بقات لي العجينه شنو غندير بها شنو غادي ندير بها. شديتها وانا ندير بها هذا المول هذا في المعمول. صراحه ما عرفت علاش تشقات ليا، واش حيت كنت كنضربها هكا في طاوله العمل. من بعد جبتو عمرت داك الفراغات بالكراميل، نيسلي كراميل، وجبت الشوكولا اللي كان بقى ليا، خلطت ما بين الشوكولاط الابيض والشوكولاط الكحل وصافي. ودابا غادي داكشي علاش عطاني هذا اللون هذا البني. صافي، ودرت عوض ما تشات ليا داك العجينه، شديتها درت بها هاد الحليوه هادي حتى هي كتجي زوينه. يعني في اطار الاقتصاد شي حاجه لي سهله وبسيطه، انتما تلاحظوا معايا. صافي، انا كنت كنمشي كنوجد واحد الصينيه اللي غادي نوضع فيها هادشي، وغادي نحطو بهذا الشكل هذا. شوفي كي كتجي البنات، صراحه كتجي زوينه وسهله. ملي كناكلوها كيكون داك الكراميل خارج من الوسط. صراحه اقتصاديه وزوينه بزاف. وصافي، هذاك راه درت غير شويه ديال الكاوكاو من الفوق وصافي. كنتمنى هاد التشكيلات وهاد الاقتراحات ينالوا اعجابكم وتجربوهم، راه باقي عندنا الوقت الحمد لله. ودغيا ان شاء الله بحول الله غادي تنجح معكم. وكنشكركم بزاف بزاف والله على على الثقه اللي كتوضعوا فيا، وعلى دائما كتجربوا دائما الوصفات ديالي. والله كنتلقى التطبيقات ديالكم كنفرح بزاف والله العظيم. سورتو ملي كتنجح الحمد لله حتى شي ريكلاماسيون ما كتجي. والله العظيم لا شي كنحماق عليكم بزاف، لكم عزازات كاملين بوحده بوحده. شكرا بزاف على المتابعه، والى اللقاء الى الفيديو الجاي ان شاء الله مع وصفه جديده.